ومرة اخرى بغينا اللقب. سي الياس. والله الا بغيت اللقب. عن فوزي لقجع، شنو قال لك؟ لا، ما نقدرش ندوي في داكشي. سي الياس، قول لي واش غادي تنظم؟ السي فوزي لقجع، انا ما بغيتش نقول، اتصل بيا فعلا، اتصل بيا الصباح ديال الماتش ديال الميريكان وقلتها للدراري وفرحوا بزاف. سي مبارك، خلي السي مبارك هو الاول. سير سير، تفضل تفضل، سير سير. السلام عليكم. سي مبارك، سمحوا لينا على الشمس. شميشه شميشه. شكرا بزاف سي مبارك. سي مجيد، او سي مجيد، شكرا لكم وكنشكركم. لا الدراري، انا ما عندي ما نقول لكم، اما الدراري اللي كانوا تم، لا لا لا، انا كنشكر سيدنا، كنشكر والله. انا كنشكر الشعب المغربي على التحفيز ديالو الكبير والتشجيع ديالو. خويا عافاك، على التشجيع ديالو وواكب معنا الحدث. ومن بعد الشعب المغربي كنشكر صاحب جلاله نصره الله، الرياضي الاول في المغرب، اللي كنكنوا ليه حنا كشعب كامل الاحترام من نجاح نجاح الحمد لله. وكنشكروا السي فوزي القجع على كل الدعم ديالو، كنشكروا السي بلكسور، السي مختاري، كنشكروا كل شيء. ومرة اخرى بغينا اللقب. سي الياس. والله الا بغيت اللقب. عن فوزي لقجع، شنو قال لك؟ لا، ما نقدرش ندوي في داكشي. سي الياس، قول لي واش غادي تنظم؟ السي فوزي لقجع، انا ما بغيتش نقول، اتصل بيا فعلا، اتصل بيا الصباح ديال الماتش ديال الميريكان وقلتها للدراري وفرحوا بزاف من يعرفوا السي فوزي مواكب معنا الحدث وكيتفرج، وهي اللي خلاتنا نربحوا الماتش ديال الميريكان الحمد لله. وكنشكروا كل شيء وكنشكركم نتوما. الامازيغ احتفلوا اول مرة بالسنة الامازيغيه. كنبغي نهنئهم، وهو كعيد رسمي ديروا الوطن ديالنا، راه ديروا سيدنا الله ينصرو الله يشافي لينا. وكنهنئ الامازيغ وكنقول لهم كل عام وانتم بخير وكل عام وانتم اهل الكرم، وليس بالاخضاع، انما احبكم. وانا اعتذر على حيت ما فهمتونيش. هذه البطولة تنظم في المغرب؟ ان شاء الله، ان شاء الله. وهذه قال لي السي فوزي، قال لي السي فوزي. شحال ربحوا المنتخبات؟ ما عرفتش انا، مهم ما عرفتش. واحد قال لك باقي على واحد. لا، فين شدينا ديناها. المهم المنحة الكبيرة غياخذها السي سعيد، السي لولا الظروف. كانت هادشي اللي بغيت. كتقول بان الظروف غتبقى في الطاليان ودابا. لا، ما يبقاش احسن من بلادو. شو الشميشه اخويا، شو الشميشه. شكرا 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 شكرا، الله يحفظكم، شكرا شكرا اخويا، الله يحفظك. مقلق.